السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين تي اس بي. المهم الا ما كنتش دير لايك ما تنساوش لايك وسبسكرايب للتشجيع. المهم غادي ندوزو للدرس الثاني، غادي نهضروا شويه على اللوا نورمال. اللوا نورمال اولا كنسميوه لا لوا دو غوس اولا لوا غوسيان، يعني جوج سميات ولا ثلاثه سميات بحال بحال. اللوا نورمال هو واحد لوا ماتيماتيك اللي كيتعرف بسا فونكسيون اللي هي هادي هي لا فونكسيون ديالو، هادي هي سا فونكسيون. الوغ عادي كوم بحال كاع لي فورمول، هاد لا فونكسيون هادي عندها اون كورب، عندها اون كورب اللي هو غادي نجيو نطراسيو دابا. عندها واحد لو كورب نحطوه هنا، ها هو هنا كاينين لي زيكس وهنا كاينين لي ايغريك، اولا بصفه عامه لي اف دو اكس، لي اف دو اكس. المهم هاد اللوا نورمال اولا خاصك تكون عارف بانه سيميتري، اللي سيميتري بارابور او موين و عنده اون فالور ماكسيمال. الوغ باش هاد لا فونكسيون هادي تكون عندها اون فالور كي هي ماكسيمال، واش خصنا دونك خصنا هاد لو فاريابل هذا يكون اتيغال ا زيرو. كيفاش؟ يعني هاد اكس موان يو سور x يعني x la variable moins les moyens sur l'écart type est égal à 0. تكون كتساوي 0. دونك إلا بغيتي هادي est égal à 0، دونك اش خصنا أن x اش كتساوي. إلا بغينا هاد الفاريابل هذا est égal à 0، خصنا x est égal à u، ياك x est égal à u. غادي نحطوها هنا، ها هي u. Donc pour un point maximal اللي هي هنا u x est égal à u، x est égal à u حيت هذا هو لي x لاكس دي x est égal à u. و f de x اش كتساوي؟ f de x est égal واحد على بما ان هذا كيساوي زيرو، دونك غادي تيغال ان، كيبقى عندنا هذا رابور هذا x est égal لا فاريونس مضروب في جذر مربع دو بي. aussi هذا عنده une valeur minimale. pour une valeur minimale هاد x moins u sur θ sur la variance اش خاص تساوي 1. alors x اش خاص تساوي x est égal u plus شنو plus la variance. donc x هنايا x est égal u plus la variance. وبما انه il est symétrique par rapport au moyen، دونك راه هاد لي فالور اللي هنا غتكون هنا، يعني x est égal u moins la variance. دونك l'allure graphique غتكون بحال هكا، l'allure ديال اللوا نورمال بحال هكا. هادي هي اللي كتسمى لير تاع اللوا نورمال. هنا فين كنقراو لا probability، يعني هنا فين كنقراو p la probabilité p de x، la probabilité de x بحيث أن x la p de probabilité de x بحيث أن x inférieur à شي حاجة. المهم هذه هي لير، هنا فين كنقراو. ولكن باش نقراو
هاد بي دو اكس لا بروبابيليتي ديال اي حاجه ديال اي ايفينمون ناتوريل، يعني هاد لوا نورمال دار باش نقراو دي زيفين لا بروبابيليتي ديال لي زيفينمون ناتوريل. ولكن باش تقرا هاد بي دو اكس عندك اون طابل لوا نورمال. هاد لا طابل كتقرا لك غير لوا نورمال دو سونتري ريدويت، ما كتقراش لوا نورمال اون جينيرال، كتلقى غير لوا نورمال ا سونتر ريدوي. باش ندوزو من لوا نورمال جينيرال اون لوا نورمال ا سونتر ريدوي خصنا نديرو لا شونجمون دو فاريابل. Ça veut dire quoi la changement de variable؟ يعني خصنا نشونجيو الفاريابل. بلاتي نحيدو هذا نرجعو لا فورميل ديالنا باش تفهموا شنو هي لا شونجمون دو فاريابل. هذا هو الفاريابل ديالنا، هذا هو المتغير خصنا نشونجيوه. دونك اجي نشونجيو هاد لو فاريابل ديالنا زد، نسميوه زد. زد اتيكال اكس x moins u sur l'écart type. هذا هو هذا اللي عندنا هنايا ودرنا ليه لو شونجمون دو فاريابل. هذا هو هذا درنا له شونجمون دو فاريابل، يعني ردينا هذا المتغير كامل ورديناه هو زيد. مزيان. اجي نطبقوها على الكورب ديالنا. اجي نعوضو هاد لو اكس، هاد لو اكس هنا اكس نعوضوها هنا بسا فالور، يعني زد اتيكال اكس اشنا هي u moins la variance moins u sur la variance ولا l'écart type بحال يعني بحال هذيك سي اون فالور كاري والاخرى فالور نورمال. sur le l'écart type غتمشي u مع u و la variance ومع la variance غتعطيك moins 1. alors الا درتي لا شونجمون دو فاريابل هذه غتولي كنسميوها moins 1، وهذه بما انها سيميتري غتسمى هذه moins 1 وهذه بلس 1. ولا عوضنا هنا بالمويان، مويان مول مويان هذه غتولي كتساوي 0. يعني تو سامبلومون غادي خصكم تعقلوها، يعني اللوا نورمال اسونتري réduite ce paramètre ديالو هي x et suit une loi normale x، يعني البارامتر ديالو هما 0 1، يعني موين تيكال 0 écart type ولا variance تيكال 0. بحال عندي الا درتي لا جذر تاع l'écart type غتسمى 1، يعني بحال جذر واحد هو واحد. x suit une loi normale de centre réduite de paramètres 0 1. دونك هادي ممكن تقراها في لاطابل، هادي ممكن تقرا لك الى عندك اون événement اي événement suit une loi normale de paramètres 0 عنده une moyenne égale à 0 une écart type où la variance est égale à 1. donc il suit une loi normale à centre réduit. تقدر تقرا في لاطابل اش تقول لك لاطابل عندها اون دو باش تقرا ليفينمون في لاطابل. يعني كيفاش كيكون عندك مثلا جدو ان اكزومبل كيقول لك مثلا quelle est la probabilité d'avoir x صغر من 0.95 مثلا. كتمشي للاطابل كتقلب على 0.9 ابري كتقلب على 0.9 كتشوف 0.9 هنايا وكتشوف هنايا 0.005 وهنا كتشوف له 0.9 وكدير لانترسيكسيون وكيعطيوك اون فالور اللي هنايا كتحطها ليه هنا تيكال تساوي ديك الفالور اللي خرجت لك. لا شونجمون دو فاريابل ملي انت كنديروه ملي ما كيعطيوناش في التمرين كيقول لك مثلا x
suit une loi normale de paramètres. Par exemple, ناخدو une paramètre كما كانوا 1,2 le moyen où l'écart type est égal à 0,4 خد 0,4 donc هنايا ملي كيعطيك هذا c'est une loi normale هذا loi normale ولكن انت باش تحسب في لا طابل ديالك خصك ضروري دوز من une loi normale centrée réduite باش تقرا في لا طابل donc il habite une loi normale centrée réduite خصك دير un changement de variable كيفاش غندير le changement de variable اجي نعرفوا كيفاش نديروا le changement de variable في l'exemple تاعنا مثلا خدنا un exemple عندنا x suit une loi normale de paramètres et moyen est égal à 1,2 et l'écart type 0,4 بغينا نديرو لهادي un changement de variable باش نوليو في une loi normale centrée réduite de paramètres 0. mais كيفاش غندوزو من هنا لهنا غدير لو changement de variable le changement de variable اشنو هو z est égal x moins u sur la variance de l'écart type sur l'écart type alors قبل كيعطيك في التمرين اش كيعطيك quelle est la probabilité d'avoir مثلا x محصورة ما بين 0,9 et 1,1 ناخدو 1,1 مزيان et 1,1 قالك x oui une loi normale في التمرين x oui une loi normale de paramètres 1,2 0,4 quelle est la probabilité d'avoir x محصورة ما بين 0,9 و 1 اولا كي كتقرا هاد اللعيبه هادي خصك ديريكتومون تحول للسونطر ريدويت رانا نحولو اش غتولي لنا لا بروبابيليتي ديالاش هنا ما غاديش تبقى 0,9 يعني غتولي 0,9 موان u اللي هي هادي 1,2 sur باش تراجم هذا تخلط تما sur l'écart type هي 0,4 وهنا x ما غتبقاش x غتولي زد ياك حيت هي هاديك x هي هادي ما تبقاش x غتولي زد وبالجهه الاخرى غتولي 0,4 موان u اللي هي 1,2 sur 0,4 لا هنا ماشي 0,4 هنا ماشي 0,4 هنا 1 هنا 1,4 1,4 مزيان دابا هاجي كيلي لا probabilité يعني كيفاش نقراوها كيلي لا probabilité d'avoir z اللي هي x محصورة ما بين هاد العدد هذا غدير الكالكول غتحسبو وهاد العدد هذا نحسبوه شنو هو شوفوا شنو هو هذاك العدد 0,9 moins 1,2 sur 0,4 غابا تعطيك هنا 0,75 0,75 موان 0,75 وهنايا غتعطيك 0,25 موان 0,25 يعني زد محصورة ما بين موان 75 و موان 25
دابا شنو هي لا probabilité؟ اجي نعاود نقراو. quelle est la probabilité d'avoir z محصورة ما بين موان 75 موان 0.75 موان 0.25. عندنا واحد القاعدة اللي خصنا نكونو عارفينها وضابطينها مزيان. اش كتقول لك؟ كتقول لك quelle est la probabilité que soit x محصورة ما بين a et b هي la probabilité de b moins la probabilité de a. هادي خصك تكون عارفة، هادي قاعدة، هادي خصك تكون عارفة قاعدة تتقول لك la probabilité que soit a محصورة x محصورة ما بين a et b la probabilité de b moins la probabilité de a. ياك اجي نطبقوها هنايا. هي la probabilité ديال 0.25 moins 0.25 moins la probabilité ديال موان هنايا 0.75. المهم طولنا في هذا الفيديو، يعني دخلنا في 30 مينوت ولا ما عرفت. المهم طولنا شويه في هذا الفيديو هذا، ولكن باش تفهموا شويه اللوا نورمال وكيفاش نحسبوا لا بروبابيليتي بشويه يعني ضروري. هادي خصكم تكونوا عارفينها، هادي قاعده خصكم تكونوا حافظين. هادي قاعده وهادي قاعده، هادو جوج قواعد اللي مهمه خصك تكون عارفهم باش تحسب بهم. وخصك تكون عارف كدوز من لوا نورمال عادي لوا نورمال سونطي هيدويت. وهادشي اللي كاين. المهم ما تنساوش لايك وسبسكرايب وتنشروا مع الاصدقاء تاعكم.